السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم جايبه لكم واحد الشهيوه، غنجيب لكم قطيبات، غندير قطيبات اللحم القطبان. ها هو الحيمه، قطيبات هادو لحم القطيبات ديال الغلمي بمناسبة العيد. غنوريكم التشرميله ديالهم شنو تندير فيهم. تندير فيهم هنايا تقريبا جوج معالق د البصله مشلضين، جوج معالق حيت بصيله صغيرة درت، شديتها وطحنتها. انا طحنتها، واللي ما عندوش الطحان باش يطحنها غادي يشلضها رقيقه. والربع خلاص قزبر، ما كاينش قزبر، لا عفوا، درت المعدنوس تقريبا جوج معالق كبار المعدنوس وجوج معالق كبار اليازير الخضر وبصيله، وطحنتهم. ها هما فين هما. وتقريبا واحد المعلقة ونص زيت العود، ها هي زيت البلدية، واحد المعلقة كبيرة د الفلفله الحمراء، واحد المعلقة كبيرة د الكمون، معلقه صغيرة د الابزار. اللي كيجيه الحرور زعما ما تيقدرش على الحروره يدير غير نص معلقه د الابزار. المليحه عينك ميزان الملح على حساب الناس اللي ما تيبغوش الملح يديروه غير شوية. ها هو فين هو. تنخلطو، تنقبطو، تنخلطو بيديا، بسم الله، بيدي تنخلطو مزيان بيدينا باش تدخل هاد التشرميله هادي مزيان. ملي غادي نعمرهم، ملي غنعمرهم في القطبان ونكون غنشوي. علاش درت غير بصيله صغيرة؟ حيت انا غنشوي معاهم البصله tranche ومطيشه، غنشويها مع هاد القطيبات. ملي غنشوي القطيبات غنشوي حتى داك هذيك. وما كاينلاش البصله بزاف في القطبان، ما كاينلاش بزاف، هي مزيانه وباش الحق ماشي بزاف باش يجينا حتى داك المذاق اللي زير باين. وكلشي خاص غير القياس، ما خاصش شي حاجة تكون كثر. تنشربلوهم، غنخليهم شوية واحد نص ساعة دخل فيهم داك التشرميله، عاد غنبدا نشويهم وغادي نوريكم. تنتمنى تجربوهم، واحد المذاق اللي زير مع هادشي اللي قلت لكم، غزال غزال. نتوما خواتاتي انا كنعمر القطيبات ديالي، ها هما تنديرهم صغيورين. الا كانت فيهم الشحيمه من الاحسن، ما فيهمش الشحيمه ماشي مشكل. تنديرهم هكا بعاد شي على شي، يكونوا بعاد باش تدخل لهم العافية. ها نتوما باش كتدخل لهم العافية. ودرت هنا غنوريكم، درت قريعه هنا غنوريها لكم. هذه دايرة قريعه حتى هي تنشويها، كنقطعها على الطول وهي tranche، بصيله مطيشه كتجي غزاله مطيشه حتى هي تنشويها. هانتوما خواتاتي ها القطيبات ديالنا ديال الكباب، ها هما تشواو، شو تبارك الله كي كيجيو مع خبيز ديال الزرع مع هاد الخضيره، بصيله ومطيشه والقريعه مشويين كيجيو فنين. شوية زيتون مشرمل، ها هو شوية زيتون مشرمل، خبيزات صغيورين الزرع بالنافع، وبريري جوج براد اتاي، واحد فليو واحد اليازير واحد مسوس واحد حلو، كل واحد شنو كيبغي. ايوا نتمنى تجربوهم وبالصحه والراحة. واحد abonné اخوتي، واحد j'aime ما تنساونيش، وعيد مبارك سعيد، خليتكم على خير.